هنتكلم عن الايمجنج في حاله الاي سي ال قطع. اوكي، الام ار اي هو اكتر حاجه بيستخدموها في قطع الاي سي ال. الرنين، عندي رنين بيبقى حاجه اسمها 1.5 تسلا، ده جهاز، و3 تسلا. ال 3 تسلا احسن من 1.5، فلو انت حد بروفيشنال هتروح اي مكان دور على المكان اللي فيه 3 تسلا ام ار اي، ده السنسيتيفيتي بتاعته في القرايه احسن بكتير من الثاني، وهتلاقيه اغلى. طب هل الالترا ساوند بيقدر ان هو يديتكت قطع في الاي سي ال؟ بناء على الاستاديز اللي انا هوريها لكم كمان شويه، هو بيديتكت وبيبقى كومبيرد كمان بالام ار اي في قطع الرباط الصليبي. يعني انت ممكن تعمل الترا ساوند هتلاقي نفس النتيجه، بس طبعا دي بتعتمد على الشخص اللي بيعمل الالترا ساوند ده، مش اي واحد يعني بيعمله، لانه الالترا ساوند دايما بيعتمد على السكيل بتاعه الشخص اللي بيستخدمه، مش زي الرنين انت بتخش جوه الجهاز وتسيبه. فالام ار اي مقارنه بالارثروسكوبي بالمنظار، عشان اخش انا دخلت بالمنظار هشوف الاي سي ال مقطوعه ولا لا، سهله جدا ما فيهاش اي حاجه. بس الام ار اي مقارنه بالارثروسكوبي هو تقريبا فيه سنسيتيفيتي وسبيسيفيتي بنسبه 90%. يعني اقدر اقول ان هو 100% يقدر يقول لي في اي سي ال تير ولا ما فيش. الالترا ساوند ما نقدرش نعتمد عليه 100%، لان هو لسه ما يقدرش يديتكت بارشال تيرز، يقدر يديتكت فول تير بس، لكن بارشال تير اقدر اعرفه اكتر من الام ار اي. تعالوا نشوف كده صور لنورمال ام ار اي. بصوا ده نورمال ام ار اي. احنا عندنا، بس عايز اوريكم حاجه سريعه كده. دي اشعه لباسم قريب كابتن يوسف، اتصاب من كام يوم في اي سي ال. الف سلام عليكم. للاسف انا عايز احكي لكم قصه باسم. احنا لسه ما دخلناش في العمليات، بس باسم ده كان عامل ريبير مش ريكونستراكشن، كان مخيط الصليبي. وباسم انا شفته بعد تقريبا 3 شهور من الاصابه، كان بيفرد وبيتني وبيجري وبيعمل كل حاجه في الحياه. فبدانا سترينث شويه، بدانا قوينا، بدانا نعمل جامبات، بدانا نجري، الكلام ده كله كان زي الفل. مشي من عندي بعد حوالي مثلا 7 شهور من الاصابه تقريبا. راح بدا يلعب، بيرجع الملعب تاني، يتمرن واحده واحده. من اسبوع بالظبط نزل الملعب بيلعب ماتش، فركبته طقت والاي سي ال اتقطع تاني. اوكي، بعد ما كان عامل ريبير. ساعتها لما قال لي، قلت له طيب تعالى نروح نعمل ام ار اي وتشوف حد عنده وتشوف حد دكتور جراح كويس تروح له تاخد بيه الام ار اي وتشوف اذا كان في قطع ولا ما فيش. كنا ساعتها لسه مش عارفين، وبعد كده للاسف اكتشفنا ان هو فول تير. انا وريتكم هنا النورمال، هتشوفوا خط كده، هتشوفوا خط كامل في الام ار اي، ده الرباط الصليبي النورمال. هتشوفوا هنا خط كامل اسود في الام ار اي، ده قطع. اوكي، ده نورمال. هنا دي الاناتومي، انا هنا عندي الاي سي ال اهو، الباتيلا، الفيمر والتيبيا، بس هنا برضو ده نورمال اي سي ال. طيب ده فول تير اي سي ال. شايفين الشكل هنا عامل ازاي؟ مفيش اي خط اصلا، مفيش خط موجود خالص، ده اكن في هنا ديسربشن. فانا هنا برضو فول تير اهو. اوكي، مفيش اي خط موجود، كله ديسربشن. نشوف باسم بقى. بصوا احنا عندنا في الام ار اي حاجه سريعه، عشان تقرا ام ار اي انت محتاج تعرف الام ار اي ده بيشتغل ازاي. ماشي، الام ار اي بخش جوه الجهاز، ماليش دعوه بالتكنيكاليتيز بتاعت الجهاز، انما ليا دعوه بالام ار اي بيطلع لي نتيجه ايه. يا اما بيطلع لي بي دي اف زي ده في الدول المتقدمه اللي هي مش عندنا طبعا، هنا لسه بيطلعوا سي دي، فالسي دي ما بيخش على اي جهاز، فانا لازم اشوفه في ايدي. ماشي، لكن في الدول المتقدمه لان ده معمول في الامارات، بيديك الابلكيشن اللي هو اسمه راديانت، وبيديك الفايل تقدر تفتحه على الابلكيشن. حلو. لو انت ماسك الاشعه في ايدك او في الابلكيشن، المفروض ان هو بيديك 3 اتجاهات تشوف منهم الام ار اي. اول حاجه يا اما بتشوفها من قدام، يا اما بتشوفها من الجنب، يا اما بتشوفها من فوق لتحت. حلو. لو انا هشوفها من الجنب فهو هيديني كتات بتنقل ما بينها. يعني لو انا جيت هنا، دي اول الركبه، هقعد انزل اكنه بيخش لجوه، بيخش لجوه لحد ما اوصل لاخر
واحده هوصل لرجلي من الناحيه الثانيه. هنا هو بادئ من جوه لبره. اوكي، عرفت منين؟ ان هنا الفيبيولا ظهرت اهي، معناه ان انا طالع لاترال. لكن انا لو من بره لجوه هلاقي الفيبيولا كانت موجوده في الاول. ماشي. فاول حاجه عندي الفيو ده بياخد لي الركبه من جوه لبره، هشوف الفيمر اهي، التيبيا اهي. هاجي عند الاي سي ال، شايفين الاي سي ال هنا؟ شايفين الاي سي ال هنا؟ شايفين الخط ده معناه ان هو كده الاي سي ال اتقطع خلاص. ومن هنا في ديسربشن، يبقى انا كده ده مش اي سي ال سليم خالص. او هنا برضو نفس الحاجه، انا عندي برضو هنا في ديسربشن، مفيش اي كونتينيوتي خالص في الاي سي ال. طيب شايفين النقطتين دول مش طبيعي يبقوا موجودين عند اي حد، بس ده عشان هو كان عامل ريبير. فانا هقول لكم الريبير بعد كده كان عامله ازاي، وهتشوفوا صوره ليه هتعرفوا ان دول مكان الريبير اللي هو كان عامله. طيب ده فيو بشوف من الجنب. طيب لو انا عايز اشوف من قدام، شايفين انا فين اهو؟ انا هنا اكني باخد كده وبكت مثلا 20 كت هنا لحد ما اوصل لرجلي من ورا. يبقى انا كده طالع اهو من قدام، راجع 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 لحد ما لقيت الفيبيولا هنا ظهرت اهي. ده معناه ان انا برجع لورا بشوف الفيبيولا. هرجع اهو كده، انا بقيت في البوستيريور سايد من الركبه، لان انا عندي الاثنين الريميننس دول بتوع الفيمر وبتوع التيبيا بقوا ظاهرين عندي هنا. هنزل كمان لحد ما اوصل لاخر اخر حاجه الكورونال فيو، او مش الكورونال بقى، الفيو اللي من فوق. راح فين ده الفيو اللي من فوق. ده اكني باصص على الركبه كده، كني شايل من هنا خالص وباصص على الركبه بالشكل ده. فانا شايف كل مصل في مكانها. لو نزلت كده كني بنزل لتحت، عمال انزل. بدات الباتيلا تظهر هنا اهي. بنزل لحد ما مثلا هتلاقيه هو واخد من 20 ل 30 كت لحد ما اوصل لاخر الهيد بتاعت الفيبيولا، وابدا بقى اخش على الشافت نفسها. فانا عندي 3 فيوز للام ار اي بتاعت الصليبي. احسن واحده بيتشاف فيها الصليبي مقطوع ولا لا الفيو ده. ده احسن فيو بيتشاف منه الصليبي مقطوع ولا لا. ماشي، لان الصليبي كله هيبقى ظاهر قدامي كخط زي ما شفناه. فلو في اي ديسربشن هقدر اعرف. تعرفوا ده ايه؟ ده البي سي ال. البي سي ال بيتشاف بعد الصليبي على طول. يعني انا هنا اهو شفت الصليبي، هرجع اشوف البي سي ال، لان هما الاثنين عاملين كروس في الركبه. ماشي. البي سي ال ده لو مقطوع هتلاقيه عامل، يعني ده النورمال بتاعه، وهتلاقيه عامل قبه كده لفوق، او مش موجود خالص. يعني في حاجات بيبقى مش موجود خالص، ده طبيعي. طيب في تريكايه حلوه كده في الام ار اي. قول لي. كان دكتور محمود محفوظ هو بيشرحها، بيقول لك انك شفت الصوره اللي انت سالت عليها على البي سي ال دي. ايوه. هو دي بتبقى باينه قوي ان هو بيعمل زي حرف او رقم 6، فانت بتروح لها على طول في الام ار اي. قبلها بواحده او 2 بتلاقي بقى اللي هي الصوره الجولد ستاندرد اللي انت قلت عليها للاي سي ال، اللي هو ان الصليبي يبقى موجود باللاترال فيو. وتمام ولا لا؟ فانا عايزين نروح فانا لو شفت البي سي ال الاول عامل كده معناه ان الاي سي ال مقطوع على طول. لا بروح لدي. اروح لدي الاول. هتبقى سهله اميزها في الام ار اي. بروح لها على طول قبلها ب2 كات مثلا، بلاقي الصوره بتاعتي، بشوف الاثنين دول، بشوف دي. ماشي. طيب هنيجي بقى يا جماعه لانواع العمليات، وهي اسوأ حاجه في الرباط الصليبي. طيب احنا عندنا 3 انواع في العمليات. ماشي. نوع كانوا بيعملوه ايام في الخمسينات كان اسمه اوبن اي سي ال سيرجري. الاوبن اي سي ال ريبير سيرجري دي كانوا بيخيطوا الاي سي ال. ماشي. بس كانت الخياطه كان في الاي سي ال ري رابتشر ريت 50%. 50% من الناس اللي كانت بتعمل العمليه دي كان بيجي لها ري رابتشر تاني. ليه؟ لان العمليه دي كانوا بيعملوها اوبن مش بالمنظار، فكان بيفتح الركبه كلها وبعد كده يفتح العظم وبعد كده يخش يغير الصليبي، وكان في عظم بيتشال عشان يقدر يحط الصليبي
مكانه. فكان في تغيرات كتير جدا بتحصل للركبه. البين ليفل بعد العمليه بيبقى عالي جدا، والديسابيليتي اندكس اللي هو بيسالوهم شويه اسئله كده، طب انت بتحس ببين قد ايه وانت ماشي، طب انت بتقدر تجري ولا لا، ركبتك بتخونك ولا لا. الديسابيليتي اندكس بيبقى عالي جدا. والهيلينج ريت بتاع الصليبي بيبقى قليل قوي. الصليبي لما بعد ما بيتخيط بيقعد فتره، ياخد وقت عشان يحصل له هيلينج، وفي حاجه اسمها ليجامنتايزيشن هنتكلم عليها دلوقتي. فانا الاوبن اي سي ار ريبير دي لما كانت بتتعمل في الخمسينات كانوا بيلاقوا الري رابتشر ريت عالي جدا. طلع حد اتكلم عن الاي سي ال ريكونستراكشن، ان انا ارجع اخد من الخلفيه او من الاماميه او من السمانه او ايا كان احطها مكان الاي سي ال. ودي العمليه اللي غالبا بتتعمل دلوقتي في كل حته، الاي سي ال ريكونستراكشن. اي سي ال ريكونستراكشن عندي في 3 سايتس مهمين قوي بيتاخد منهم الاي سي ال، وفي رابع ظاهر جديد دلوقتي، وغالبا كلهم قريبين جدا من بعض في ان هو هيتقطع تاني ولا لا، طب هو مشدود قد ايه، حاجات كتير بتتعمل جوه العمليه. فانا ممكن اخد من الخلفيه، ممكن اخد من الكوادريسبس نفسها، ممكن اخد من الكوادريسبس نفسها، وممكن اخد من التندون بتاع الاماميه، وبيسموها بون تندون بون جرافت. يعني هو عشان هنا بون وهنا بون وفي تندون في النص، ممكن ياخد منه، ممكن ياخد من الكوادريسبس نفسها، او ياخد من التندون، او ياخد من السمانه من الاكيلس، او ياخد من البرونياس لونجس. البرونياس لونجس اللي هي العضله اللي ماشيه هنا كده عشان بتطلع رجل لبره. دلوقتي بقى في كلام منتشر كتير جدا على البيرونيس لونجس دي، قد ايه هي افكتيف في ان هو يتحط مكان الاي سي ال. لما شفت عليها ريسيرش كتير لقيتها قريبه من الهامسترنج. يعني هما كانوا بيقارنوها بايه؟ بالهامسترنج، لان هي جولد ستاندرد في كل حته. في دول بتعملها زي استراليا بتاخد من الاماميه، معظم السيرجنز اللي هناك، بس عموما في مصر احنا بناخد من الخلفيه، معظم الناس بتاخد من الخلفيه. لما بيجوا يقارنوا ان هم ياخدوا من البيرونيس لونجس ولا من الخلفيه، لقوا ان البيرونيس لونجس زيها، بس هي ميزه البيرونيس لونجس ايه؟ حركه الايفرجن، ان انت تطلع الانكل لبره، حركه عاديه، حركه انت مش محتاجها كتير، وحركه ممكن تبقى في ناس اصلا ما بتعرفش تعملها. فلو انا خدت من التندون بتاعها وهو رجع عمل هيلينج تاني وبقى زي الفل، الكومبليكيشنز اللي هتحصل لي بعد العمليه اقل بكتير من لو خدتها من الخلفيه. معظم اللي بياخدوا اي سي ال من الخلفيه بيلاقوا انه بعد مثلا 3-4 شهور في فرق كبير جدا في القوه ما بين اليمين والشمال في الخلفيه، ولو خدوا من الاماميه نفس الكلام، ولو خدوا من السمانه برضو نفس الكلام، بيلاقوا فرق كبير قوي في العضله دي ما بين اليمين والشمال. فانا لو اخدت من البيرونيس لونجس احسن. ليه؟ عشان الحركه اوريدي اللي بتعملها البيرونيس لونجس، اللي هي ان انا اطلع كعب رجلي لبره، مش حركه مهمه قوي ومش هتحسسني بالكومبليكيشنز اللي هحسها لو اخدت من الخلفيه. طيب احنا هنا لما كنا بنبص على الاشعه، الاي سي ال بيمسك من فين؟ من هنا لهنا. خلينا نجيب واحده نورمال، بيمسك من هنا لهنا، ماشي. طب الاي سي ال ده اتقطع، الفيمر انسيرشن بتاعته اتقطعت، حلو. لما اجي اعمل عمليه هلزقه ولا هعمل فيه ايه عشان يثبت؟ ما هو انا لازم ان الاي سي ال ده يرجع مكانه. طب انا خيطته، طب هو اتقطع من هنا، هلزقه ولا اعمل فيه ايه؟ بحط تانلز. الجراح بيحفر في الرجل من هنا وبيحفر في الرجل من هنا عشان يدخل جواه الاي سي ال الجديد ويثبته بمسامير، عشان بعد كده لما الشخص ده يجي يعمل اي حركه يبقى عنده استابيليتي في ركبته شويه. يبقى هتلاقي في اي اشعه واحد عامل ريكونستراكشن هتلاقي كده في نقط هنا، لان هو بيبقى شايل بقى كل ده، تشيل كل الصليب اللي موجود ده، ويقوم جايب الصليب بتاع الخلفيه او يعني التندون بتاع الخلفيه، يدخله من هنا وبعدين يدخله من هنا وبعدين يثبته ويثبته، يبقى هو كده حط الاي سي ال الجديد، ماشي. فانا لازم احفر في التيبيا. فعشان كده لما حد بيجي لي بعد العمليه يقول لي اصل انا عندي وجع، ما هو انت يعني انت في واحد مدخل مسمار في العظمه بتاعتك، ما هو انت لازم هيبقى عندك وجع. لما طيب احنا قلنا ده السليم، ماشي. طيب نخش بقى على الريكونستراكشن. الريكونستراكشن احنا اتكلمنا بناخد من الخلفيه اماميه او التندون او السمانه او البيرونيس لونجس، وان في تانلز بتتحفر في رجلك عشان تقدر تثبت الاي سي ال الجديد. طيب في بقى عمليه مع الاي سي ال بتتعمل اسمها الانترو لاترال ليجامنت ريكونستراكشن. هي معظم الناس بتيجي تبص على الليجامنتس بتاعه الركبه بتقول لك هي ركبه فيها اي سي ال بي سي ال ام سي ال ال سي ال بس كده. لا، هي ركبه فيها مثلا بتاع 10 ليجامنتس زياده على الليجامنتس دي كلها. واحد منهم اسمه الانترو لاترال ليجامنت، هو ده.
الانترولاترال ليجامنت ده هم لما بييجوا يدوروا كده يقولوا هو يا جماعه هو انا ليه لما بنعمل اي سي ال ريكونستراكشن الاي سي ال ده بيتقطع تاني؟ ففي ناس بتقول والله قله ستابيليتي، ناس تقول مشكله من العمليه، ناس تقول ريتيرن تو سبورت بيقطع الاي سي ال تاني. طب ما تيجوا نعمل حاجه اكسترا ستيب مع الاي سي ال ريكونستراكشن تحسن لي من الاستابيليتي بتاعت ركبتي. فبقوا يعملوا حاجه اسمها انترولاترال ليجامنت ريكونستراكشن، بقى بيشيل الانترولاترال ليجامنت ده. ليه؟ لان هو الانترولاترال ليجامنت لو بصينا في الاناتومي هنلاقيه قريب شويه من الاناتومي بتاع الاي سي ال. لما انا ركبتي مثلا لو حد جاله اي سي ال بتحصل ايه؟ ركبته تخش لجوه، فالاي سي ال ستريتشد في البوزيشن ده، الانترولاترال ليجامنت بيبقى ستريتشد برده في البوزيشن ده، والاناتومي بتاعه قريب جدا. طب انا هشيله خالص وهبدله بتندون قوي جدا اخده من اي عضله حسب الجراح هو عايز يعمل ايه، وهحطه مكانه وهثبته في نفس الاماكن. فده هيزود لي الاستابيليتي ويقلل لي الري رابتشر ريت، ان الاي سي ال ما يجيش يتقطع تاني بعد كده. الروتيشنال انستابيليتي اللي بتحصل دايما بيلاقوها بتحصل مع البيفوت شيفت تيست. يعني انت ممكن تعمل اللخمن والانتيريور درور تلاقيه تمام، تعمل البيفوت شيفت تلاقي فيه الكليك دي، ده معناه ان في حاجه اسمها روتيشنال انستابيليتي. لما هما بيعملوا الانترولاترال ليجامنت ريكونستراكشن البيفوت شيفت تيست ده بنسبه كبيره جدا بيطلع نيجاتيف. فهم لما جم عملوا شويه دراسات شالوا الناس وفي ناس تانية ما شالولهاش الانترولاترال ليجامنت وبيجوا يقارنوا بيلاقوا ان الري رابتشر ريت اقل بشويه في العمليه اللي بيتعمل فيها انترولاترال ليجامنت ريكونستراكشن. هنا حتى لما نيجي نبص هنلاقي ان دي بروسبكتيف ستادي. يعني ايه بروسبكتيف ستادي؟ يعني جبت ناس قلت لهم والله يا جماعه الجروب ده روحوا اعملوا العمليه والجروب ده ما تعملوش العمليه، وانا هبدا بعد العمليه اسالكم شويه اسئله واعرف منكم شويه تفاصيل عشان اقدر اطلع الاستادي دي. فهنا كانت كومبيريتيف، كانوا بيقارنوا بالجروبين 500 شخص ماشي، 500 شخص، ناس عملت انترولاترال ليجامنت ريكونستراكشن وناس ما عملتش، ولقى ان هي significantly reduced الاي سي ال graft re-rupture، بيقلل جدا. دي حاجه بتبقى مع الجراح هو غالبا اللي بيحددها. في الكيس بتاعت باسم اللي انا كنت لسه بقول لكم عليها هو حصل له ري-rupture ماشي، الجراح قال له احنا هنعمل ريكونستراكشن بس هنعمل معاها حاجه تانية زياده، مش الانترولاترال ليجامنت ريكونستراكشن، لا هنحط معاها حاجه اسمها لاترال اكسترا ارتيكولار تينوديسيس. يعني ايه؟ خلينا الاول نشوف كده. هنا بصوا الانترولاترال ليجامنت عامل ازاي. هو بالظبط او قريب من الاناتومي بتاع الاي سي ال. بصوا هنا عامل ازاي، هو قريب من الاناتومي بتاع الاي سي ال. حلو. في اللاترال اكسترا ارتيكولار تينوديسيس بدل ما يشيل الانترولاترال ليجامنت ويرجع يحط مكانه حاجه تانية، لا هم بيعملوا ايه؟ هم بيزودوا هنا من هنا لهنا في اللاترال سايد بتاع الركبه بيزودوا تندون زياده، فركبتي لما تيجي تخش لجوه احس ان في ستابيليتي اكتر. فليه لاترال؟ عشان بره. ليه اكسترا ارتيكولار؟ عشان بره الجوينت ماشي، هي لاترال من بره وبره الجوينت مش جوه الجوينت. والتينوديسيس الحاجه اللي بيحطوها، فهي سيرجري بيرفورمد جنب الاي سي ال ريكونستراكشن، طبعا عمرها ما تتعمل لوحدها. بياخد من الاليوتيبيال باند. الاليوتيبيال باند اللي عندي هنا في الركبه انا باخد منه حته صغيره كده، وبعد كده اقوم حاططها هنا بمسمار واقوم حاططها هنا بمسمار يديني روتيشنال ستابيليتي اكتر. فلما يجي لك عيان يقول لك والله انا عامل اي سي ال، طب انت عامل اي سي ال ايه الحاجه اللي انت عاملها؟ انت واخد تندون منين؟ دي اول حاجه عشان اقدر اشوف بعد كده الديفيشنسي في الاماميه ولا في الخلفيه ولا في ايه. طيب تاني حاجه انت عامل معاها حاجه من دول، عامل حاطط لاترال اكسترا ارتيكولار تينوديسيس او حاطط او عامل ريكونستراكشن للانترولاترال ليجامنت؟ فهيقول لي والله هو هيقول لي لا. لو قال لي اقدر اعرف ان الروتيشنال ستابيليتي بتاعته هتبقى احسن. العمليتين دول في مصر هنا اكتر الجراحين بيستخدموهم لما يحصل ري رابتشر. يعني هو عمل ريكونستراكشن خلاص، ما عملش اي حاجه من الحاجات الزياده دي، وبعدين الراجل ده جاله تاني قال له الصليب اتقطع، فيقول له طب والله المره دي هنشيل ده او هنحط ده، حاجه من الاثنين. طيب يعني بيقولوا عليها انا عملت المره دي او هعمل لك دعامه معاك. دعامه، ايوه بالظبط، الدعامه هي دي الدعامه. وفي بصوا الاول انسايد، في واحد قبل كده مره جالي قال انا عامل رباط صليبي وراجل حاطط لي هنا زرار،
فبقول له يعني ايه حاطط لي زرار؟ قال لي ما اعرفش، هو قال لي كده حاطط لك زرار. في عمليه اسمها الاول انسايد اي سي ار ريكونستراكشن. الاول انسايد اي سي ار ريكونستراكشن بدل ما بحفر تانل مثلا عمقه قد كذا والويدث بتاعه كذا، تعالوا نقول عمقه 2 سم والويدث بتاعه 3 مللي، لا التانل اللي بحفره عمقه اقل من ده والويدث بتاعه اقل من ده، فالكومبليكيشنز اللي بتظهر اقل من اللي هتظهر في اي سي ال ريكونستراكشن عاديه. فهنا احنا بنقول ان هي ليس انفيسيف ذان النورمال اي سي ال ريكونستراكشن. هم مسمينها اول انسايد عشان اكنها كلها جوه الركبه، اكني ما بطلعش قوي، ما بحفرش قوي، ما بشيلش قوي. فانا مش بدريل تانل زي بتاع الاي سي ال ريكونستراكشن، بدريل تانل اقل في الويدث واقل في العمق بتاعه، بدريل سمول تانل اقل منه. طيب في سيستماتيك ريفيو سنه 2020 سيستماتيك ريفيو دي يعني ايه؟ يعني انا جبت دراسات كتير جدا اتعملت وبعدين رحت عامل لها اناليسيس معين فطلع لي اوتكم معين. طب ده ايه يعني؟ ايه قوي ولا مش قوي؟ يعني استخدمه اقراه ولا ما اقراهوش؟ السيستماتيك ريفيو ميزته ان هو من اقوى حاجه في البيراميد بتاع الابحاث. يعني انا لو عندي بيراميد كده حاطط تحت اول حاجه ايه؟ هي السيستماتيك ريفيو، بعد كده ايه؟ حاجه اسمها راندومايزد كنترول ترايل، بعد كده ايه؟ البروسبكتيف ستادي اللي انا قلت لكم عليها من شويه. فالسيستماتيك ريفيو اقوى حاجه لما تقرا عن توبيك معينه فيها سيستماتيك ريفيو تعرف ان بنسبه من 80 ل 90% اللي هم بيقولوه ده هو الريزلتس النهائيه للمشكله دي. فلو انا بتكلم مثلا الليج اكستنشنز بتحسن الباتيلر تندينوباثي ولا لا، جينا قلنا في ستادي كده. طيب قلنا الاستادي دي سيستماتيك ريفيو، يعني خدت 100 ستادي قبل كده او 50 او 20 وشفتهم وعملت لهم انالايز وبعد كده جيت حطيتهم، فاعرف انه فعلا الريزلتس بتاعتها قويه قوي. هنا في الصليبي العادي قلنا في مسامير وبتاع، هنا مفيش مسامير قوي، هنا في حاجه اسمها كورتيكال بوتون، حاجه الجراحين هم اللي بيستخدموها. هو ده الزرار اللي انا كنت بقول لكم عليه. الزرار ده حاجه بتبقى من بره كده الركبه بتثبت الرباط الصليبي بدل ما احط مسامير واحفر وبتاع. الاول انسايد اي سي ار ريكونستراكشن في الابحاث لقوا ان هي مش احسن قوي من الاي سي ار ريكونستراكشن العاديه، بس يعني ممكن نقول ان هي حاجه بسيطه. يعني هو بيقول لك واز نوت كلينيكالي سوبيريور، بس ممكن تلاقي مثلا لما سالوا الناس دي بعد العمليه البين سكيل بتاعك قد ايه، الناس اللي بتبقى عامله الاول انسايد ممكن يبقى اقل شويه من الناس اللي عامله ريكونستراكشن عادي يعني. في السسبنسري كورتيكال بوتوم فيكسيشن في الاول انسايد اي سي ار ريكونستراكشن دي بيقدروا يستخدموا جرافت اكبر من الجرافت اللي بيستخدموه في الاي سي ار ريكونستراكشن العاديه. فانا في الاول انسايد باخد وتر من الخلفيه مثلا ايا كان بحطه زي ما هو، لا هو في الاول انسايد يقدر يعمل دبل الثيكنس بتاع الاي سي ال اللي اتحط الجديد. فانا في الحاله دي ممكن اقلل الريرابتشر ريت شويه، ممكن اقلل الكومبليكيشنز شويه، الاي سي ال بقى اقوى من الاول. ودي برضو الاستادي، بصوا دي سيستماتيك ريفيو وميتا اناليسيس. ميتا اناليسيس دي برضو من اقوى نوع ابحاث بيتعمل عشان اقدر اطلع بيه نتائج بعد كده لاي موضوع انا عايز اتكلم فيه. بصوا الفرق هنا، ده دي تانل عاديه، دي تانل عاديه ماشي فيها مسمار، دي البروسيجر الاولانيه، دي الثانيه. لكن هنا ده البوتون اللي بنتكلم عليه ماشي، بيحط حاجه كده تثبت الصليبي من هنا ويدخل الصليبي كده ويثبت في البوزيشن ده. فده اقل شويه في الكومبليكيشنز اللي ممكن تحصل بعد العمليه. طيب هنيجي بقى للريبير. طبعا عمرنا ما سمعنا عن صليبي بيتخيط، دايما بنسمع عن صليبي بيتعمل له ريكونستراكشن، بنشيل الصليبي اللي موجود ونحط الجديد. طيب لو احنا بنتكلم بالمنطق كده، ايه احسن، اعمل ريبير ولا اعمل ريكونستراكشن؟ بالمنطق ريبير صح؟ على حسب التير قد ايه؟ على حسب ايه؟ تير قد ايه؟ على حسب التير قد ايه. طب لو فول تير يعني خلاص هو اتقطع، طب ليه مش ريبير؟ ليه ما ارجعش اوصلهم ببعض واسيبه يهيل؟ ممكن حتى ان شاء الله يا ستي قعد الشخص ده شهر في الجبس، اكني مثلا يعني اعتبري في عظمتين اتكسروا ورجعتهم مع بعض وحطيته في الجبس شهرين، ما هو هيرجع، هو انا لازم اغير العظمه؟
حسب هو مقطوع منين. حلو قوي، على حسب هو مقطوع منين. ايه تاني؟ في اي حاجه تانية؟ حسب مقطوع منين هتفرق في البلاد سبلاي اللي واصل للاي سي ال. للاي سي ال نفسه. هو بيبقى ازيد من حاجات تانية كتير، بس ستيل هو قليل. فان انا اعمل ريكونستراكشن. قصدك البلاد سبلاي؟ البلاد سبلاي ازيد في قصدك ازيد من ستراكشرز ثانيه في الجسم؟ من ستراكشرز ثانيه، بس هو ستيل قليل عن برضو زي لو مثلا ام سي ال اتقطع بال- مثلا احسن بكتير البلاد سبلاي. بالظبط زي العقارب بالمنسكس، حسب القطع فين في المنسكس بيوصل له بلاد سبلاي قد ايه، فيقدر لو يعتمد عليه في بوستيريور الجو. ولا انتيريور، قطع بوستيريور ولا انتيريور، صح؟ بالظبط، جوه ولا بره وهكذا. فالريكونستراكشن انا بوفر على نفسي الهاسل دي، بس لو الظروف متهيئه ان انا الريبير يبقى احسن ساعتها بنعمل الريبير. بس انا ما اتعاملتش مع حد ريبير قبل كده وهي بتبقى قليله جدا. للاسف باسم الوحيد اللي اتعاملت معاه ريبير الاسئله. فانا مستني اعرف ليه باسم عمل ريبير. يعني ايه الظروف؟ بص، هو ليه اللي باسم خلت عمل يعمل ريبير؟ هو باسم عمل العمليه في الامارات، ماشي. ماشي. الدكتور اللي في الامارات ده قال له انا ما بشتغلش غير ريبير. وطبعا هو ساعتها انا ما شفتوش قبل ما، يعني ما شفتوش لما الاي سي اتقطع، انا شفته بعد 3 شهور من التاهيل. فانا ما اعرفش هو ما كانش بقى عارف يعني ايه ريكونستراكشن، ما كانش عارف يعني ايه ريبير، ما كانش عارف. الدكتور قال له دي احسن عمليه، تعالى نعملها لك. بناء على ايه؟ بناء على الدكتور ده بيعمله. هو الدكتور ده شايف ان العمليه دي هي احسن من الريكونستراكشن. اصل الريكونستراكشن هاخد من الخلفيه، طب الخلفيه تضعف هحطه، طب ما هو ريرابتشر ريت عالي برضو. يعني هو في الريكونستراكشن من 20 ل 30% ممكن يحصل له مشكله، مش شرط انه يتقطع فول يتقطع، بس ممكن يحصل له مشكله بعد العمليه ويفضل عايش بيها وما يقدرش يعالجها. طب ما انا اعمل ريبير واسهل على نفسي، اسيب الاي سي ال زي ما هو فاهم. طب ما انا في ناس بتعيش طول حياتها بقطع في يعني حصل فول تير اي سي ال، خاف يعمل العمليه. في ناس بتقدر تعيش عادي وما بقاش في اي حاجه في ركبتها ولا لاكستي ولا اي حاجه، والاي سي ال بيرجع سليم. في الريبير طيب سوري، قولي. في الكيس بتاعت باسم كان الليجامنت مقطوع من النص، كان مقطوع من عند الفيمر. من عند الفيمر، فهو ثبته. يعني الريبير اصلا ان هو ثبته بس في الهيد هو بتاعت الفيمر، صح؟ هو كان في يعني كان متبقي من عند الفيمر شويه، اوكي. وراح ملنكهم ببعض وخيطهم، وبعدين راح مثبته بانكرز زي دي كده. انكر في الفيمر من فوق. لا مش ده. عشان كده احنا شفنا النقطتين اللي هم في الام ار اي. هو عامل كده بالظبط. كان في حاجه في الفيمر ولا لا؟ يعني ايه يعني حاجه في الفيمر؟ النوتش اللي ماسك فيها الاي سي ال، هي ساعات بتحصل ان الاي سي ال بيبقى بتقطع من عند الفيمر من فوق والنوتش نفسها اللي في العظمه تنزل. لا يحصل لها لا افولجن يعني لا ما حصلش افولجن. لا يعني مش هي دي، يعني برضو مش هي الليجامنت سليم وحصل للعظمه افولجن، فهو ثبت العظمه تاني بالرباط اللي ماسك فيها. لا هو خيط الاي سي ال نفسه، وهو كان مقطوع من فوق من عند الانسيرشن، او يعني الاوريجن بتاعه من فوق. غريب. ورجع رجعه تاني وحطه في نفس الانكرز. بص انا ما اقدرش، يعني احنا بناء على الستاديز اللي هنتكلم عليها، هو موضوع الريبير ده ظهر مثلا سنه 2015. ده بدا يظهر بره مصر. حلو. في منه 4 تايبس مختلفين. اول حاجه اسمها دايناميك انترا ليجامنتري ستابيلايزيشن. يعني ايه دايناميك انترا ليجامنتري ستابيلايزيشن؟ يعني حطيت حاجه مع الاي سي ال تديله دعم زي الدعامه اللي كانت بتتعمل في ريكونستراكشن، بس انا جيت هنا. شايفين الخيط ده ماشي جوه مع الاي سي ال، بيحطوه جوه مع الاي سي ال عشان اديله دعم شويه، اقدر ان انا يعني يفضل ثابت في مكانه، ما يتحركش باكسسيف موفمنت مع الحاجات اللي انا اعملها لو هرجع للرياضه. برضو هنا بيستخدموا البوتونز. فانا في الدايناميك انترا ليجامنتري ستابيلايزيشن ده بيستخدموا بوتون، بيستخدموا حاجه اسمها سبرينج سكرو سيستم، حاجه ليها علاقه اكتر بالسيرجريز يعني، بس دي بتدي للاي سي ال شويه ان هو يبقى في سنه مطاط. ماشي. هو كده في الريبير على فكره هو بيحفر برضو، يعني هو في تانل هنا. ماشي. بس وقت العمليه والحاجات اللي بيستخدمها والحاجات اللي بيعملها جوه اقل بكتير من الريكونستراكشن. الريكونستراكشن بتاخد وقت اطول وفيها تولز وفيها حفر اكتر بكتير من الريبير. هنا هو يعني في الصوره يعني هو كأنه رجع الاي سي ال مع بعضه، وبعدين راح ربطه بحبل من هنا وربطه بحبل من هنا. ده الاسم، الحاجه المتعارف عليها لو هنقولها بالعربي يعني. في الاستاديز دي هنلاقي ان هم لما جابوا ناس عملوا لهم الانترا ليجامنتري ستابيلايزيشن، وجابوا ناس عملوا لهم ريكونستراكشن،
كويس، وجم تابعوا ده بعد سنتين. دي اصلا موجوده الاربعه تايبس بتوع ريبير، لو حد عايز يبقى يقراهم هتلاقوهم في الاستادي دي وموجود كل الشرح بتاعهم. وفي الاستادي دي برضو لقوا انه ريبير ولا ريكونستراكشن الاثنين زي بعض، بس الزياده ان الريبير ليس انفيسيف، ما بيحفرش اكتر، ما بيعملش اكتر. الاوتكم في البين وفي الفانكشن احسن شويه. بس نخلي بالنا بقى من حاجه، الحاجات دي مش على الرياضيين، ماشي؟ يعني ما اقدرش اقول النهارده الريبير كويس لواحد بيلعب بروفيشنال سبورت ولا لا. ما فيش اي ستاديز بتتكلم عن ده دلوقتي، وما نقدرش نقول خالص. نقدر يعني ممكن باسم ده يكون اتصاب بسبب ان هو ما كانش العمليه دي مش مهيئه للحاجه اللي هو هيرجع يعملها يعني. معاك سؤال او خلاص يعني انت جاوبت عليه في الاخر، اللي هو بتاع الرياضيين صح؟ بغض النظر رياضيين او لا، بس يعني هي دلوقتي الاستادي دي على سنتين، فسنتين ممكن او بعد سنتين ممكن نعتبرها ان هي لونج تيرم. فسواء في استاديز 5 سنين بس، يعني دي نعتبرها لونج تيرم برضه. حلو. اللي قبل كده بقى زي انهي احسن في الشورت تيرم من ناحيه انه يرجع للرياضه من هي اول سنه في كومبيتيتيف سبورت مثلا؟ هي دي اللي لسه ناقصه، ما عليهاش ستاديز. وكمان اصلا هم لما بييجوا يعملوا ستاديز على الاي سي ال بالذات دايما بيقارنوا على اللونج تيرم. ان هو هيقارن على الشورت تيرم ليه؟ اصلا بتاع الاي سي ال ده بيقعد 9 شهور يأهل، او بيقعد سنه يأهل قبل ما يرجع للملعب. انا قصدي اول سنه بعد ما ينزل، يعني اللي هي تاني يعني اللي هي تاني سنه تقريبا. صح؟ يعني نقدر نقول ان دي على فكره في الرينج ده. ما انا ما اعرفش الديتس بالظبط ايه، هو كان 2 يير ده بعد ال 2 ييرز ولا وذين السنه الثانيه، فاهم قصدي؟ بس هو برضو للرياضيين ما نقدرش، بس لو واحد بيتمرن جيم عادي ما بيحطش اي فورس زياده على الاي سي ال، يعني بنسبه كبيره الريبير هيبقى احسن اكيد. بس انا لسه هتكلم على حاجه مهمه قوي في الريبير. بس تعالوا نشوف الاول بقيه انواع العمليات. في حاجه اسمها independent suture tape reinforcement. هنا برضو هي تقريبا زيها زي الدايناميك ستابيلايزيشن، بس الدايناميك ستابيلايزيشن قلت لكم بيستخدم حاجه اسمها سبرينج سكرو سيستم. يعني بيبقى في سبرينج كده يخلي ان انا لو معايا حاجه ورحت شددها جامد جدا هتتقطع في ايدي. طب لو في حاجه مطاطه اكتر ممكن ما تتقطعش في ايدي. نفس الكلام في الدايناميك، في السبرينج بتخليها اكتر مرنه، لكن في الاندبندنت رينفورسمنت هو الاي سي ال زي ما هو كده. فلو هو ما عملش هيلينج كويس ونزل اداله فرصه عاليه قوي هيتقطع منه تاني. فهنا هو بيجيب برضو الاي سي ال مع بعض، بيخيط اهو، ولو لاحظتوا هتلاقي كانه بيلف، هما في الخياطه بيلفوا عليه الخيط عشان بيبدا يديزولف هو في الوتر عادي، ما بيبقاش في مشاكل في الخيط اللي ملفوف ده، بس عشان يثبتوه في بعضه. وبعدين بيحط من هنا تثبيت ومن هنا تثبيت برضو. طيب في السوتشر انكر ريبير بيحط 2 انكرز بالشكل ده، فبيثبت الاثنين في الركبه ويلف نفس الخيط ده بالظبط على الاي سي ال اللي مقطوع. ماشي؟ ده كل ده في الريبير. الحاجه بقى المهمه اللي انا عايز اتكلم عليها هي حاجه اسمها البير بروسيجر. يعني ايه بير بروسيجر؟ بير دي بريدج انهانسد انتيريور كروشيت ليجامنت ريستوريشن. يعني ايه بريدج انهانسد؟ يعني انا جبت الاي سي ال ماشي، خيطته باي طريقه، عملت انكر او عملت سوتشر تيب رينفورسمنت او عملت دايناميك سكرو سيستم، كويس؟ بديله حاجه، بيجيبوا غالبا من البقر، يعني بيجيبوا منهم كولاجين ماشي من جسمهم. الكولاجين ده بياخدوا دم من الشخص اللي عمل العمليه ويحقنوا الكولاجين ده بيه، يحقنوا الكولاجين بالدم بتاع الشخص، ويدخل الكولاجين، قطعه الكولاجين دي دخلها مع الاي سي ال جوه. طب انا كده استفدت ايه؟ يعني انا لما عملت الموضوع ده انا استفدت ايه؟ استفدت ان انا الاي سي ال اصلا البلاد سبلاي بتاعه مش احسن حاجه. في بلاد سبلاي ممكن يهيل لوحده، بس هل هو احسن حاجه؟ لا، هو مش احسن حاجه. بديله دم من عندي اضافي. اوكي؟ عشان كده اسمها بريدج انهانسد. بصوا البتاع دي فين؟ هنا اهي. فانا حاطط الاي سي ال، حاطط عليه الكولاجين بالدم، بيبدا يديزولف فيه ويبدا يسرع الهيلينج بشكل كبير قوي. دي من اكتر البروسيجرز اللي عليها ابحاث مقارنه بالريبير العادي. اصلا الريبير العادي ما عليهوش ابحاث كتير، بس دي مقارنه بالريبير العادي من غير البير دي، من غير البريدج انهانس دي،
عليها ابحاث اكتر شويه، عليها ابحاث لحد 6 سنين اهو. 6 year results for the first in human cohort study. جابوا ناس قالوا لهم اعملوا العمليه دي واعملوا العمليه دي، تعالوا نشوفكم بعد 6 سنين. الاول كانت شافوهم بعد سنتين، بعد سنتين شافوهم بعد 6 سنين. لو ان الاوتكم مقارنه بريكونستراكشن هو ما يفرقش اي حاجه. هل الناس دي رياضيين؟ لا. فاحنا بنقارن ده في ناس مش رياضيين، بس لما نيجي بعد كده نقارن برياضيين هنبدا نشوف الريزلتس. والله انا بنزل وبحط فرصه كبيره جدا على الصليبي، ايه اللي هيحصل؟ هيتقطع ولا مش هيتقطع؟ ففي البير ريبير دي في العمليه دي هي مقارنه بالريكونستراكشن تعتبر زيها وممكن احسن منها كمان. طيب باسم بقى ليه اتقطع عنده الاي سي ال؟ هل هو مشكله من الجراح، ولا مشكله مني وانا باهله، ولا مشكله منه، ولا مشكله من ايه بالظبط؟ حد ممكن يقول لي احتمالات؟ كان بيلعب كوره، هو بيتمرن كوره بس بروفيشنال. كان بص مش فاكر الميكانيزم، بس هو حاجه من الاثنين، يا اما ركبته لفت لجوه يا اما نط ونزل عليها مفروده. انا مش فاكر الميكانيزم اللي هو قال لي عليه بالظبط، بس هو ما حدش لمسه يعني، هو كان بيجري واتقطع لوحده يعني. فهل ده ممكن يبقى تقصير من الشخص اللي بيأهله، ولا ممكن يبقى من الجراح في العمليه، ولا ممكن يبقى من ايه؟ تدوني كده. ما كانش مناسبه ليه اصلا من الاول للكيس بتاعته صح؟ طب ايه تاني؟ ممكن انا اكون سرعت معاه مثلا، انا نزلته كمان 7 شهور. قولي لي. انا شايفه ان هو جه على نفسه قوي من بعد انت كنت شايفاه صح؟ كان بينزل يجري بال5 كيلو قوي. بصوا الانتنسيتي عاليه بس دي حقيقه، دي حقيقه. بص هو باسم نزل بعد 7 شهور. حلو. بعد 7 شهور احنا في الاي سي ال دايما بنقعد نقول 9 شهور، في ناس تقول سنه، مش عارف ايه. في الجايد لاينز الجديده كلها، في كل الابحاث الجديده بيقول لك اوعى تمشي بالاي سي ال وقت. يعني ما تقولش اي سي ال 9 شهور، امشي بالاي سي ال كرايتيريا. والله انا بعد فيز 1 بقيت قادر اعمل سنجل ليج بريس، بقيت قادر اعمل سنجل ليج سكوات على البوكس، بقيت قادر اعمل سنجل ليج اكستنشنز. ماشي، قادر اعمل دي يعني ايه؟ يعني في كرايتيريا، يعني 80% باور من الرجل الثانيه في كل الموفمنتس. خلينا نوحدها، هي مش كده قوي بس خلينا نوحدها. 80% باور في كل الموفمنتس. ماشي. لو انا عديت الكرايتيريا بتاعت الفيز دي اقول ان انا اتنقلت للفيز اللي بعدها. ماشي. يبقى انا لو بتكلم انه في مثلا العيان ده عامل ريبير، عامل ريكونستراكشن، اي حاجه، جه بعد 7 شهور الراجل ده عدى كل الكرايتيريا اللي موجوده، بيجري وبيعمل سبرنتات وما بيتوجعش ومفيش سويلنج، مفيش احساس بان رجله بتخونه، مفيش اي حاجه، بس انا بقى لي 7 شهور بس، عادي هترجع للرياضه والريت بتاع ان الاي سي ال ده يحصل له ري رابتشر، ان هو يتصاب تاني زيه زي ريكونستراكشن، مش هتفرق في اي حاجه. ماشي. يبقى انا في التاهيل باخد الريكونستراكشن زيه زي الريبير بالظبط، مع ان على فكره مفيش داتا او مفيش ابحاث عن الريبير في التاهيل. الريكونستراكشن فيه ابحاث كتير عن هو التاهيل بتاعه ياخد وقت قد ايه ومش عارف ايه، كل اللي بيقارنوا بيهم بيبقى ريكونستراكشن. في الريبير لا، بس احنا دايما بنقول الريبير اقل في ان هو مش انفيسيف، اقل في الوقت، اقل في التولز اللي بيستخدمها. طب ما انا في الاخر اقارنه بالريكونستراكشن لحد ما هم يبداوا يعملوا ابحاث. ما انا لو جالي واحد عنده عامل ريبير مش هقول له ما تاهلش، بس همشي معاه بالكرايتيريا الصح للريهاب. انا لو مشيت معاه بالكرايتيريا الصح دي، ليه هقارنه في الاخر بواحد عامل ريكونستراكشن؟ هو لو حقق كرايتيريا خلاص ينزل، لكن قصدي ان هو في الريبير مش بيعدي بنفس الستيجز بتاعت الريكونستراكشن في الليجامنتايزيشن وكده. لا في الليجامنتايزيشن ان هي ما بتاخدش نفس الوقت اكيد بتاع الريكونستراكشن، اللي هو بيبقى حاجه اصلا تندون وبتتقلب تبقى ليجامنت يعني. فقصدك مثلا ان هي تاخد وقت اقل؟ ايه، تاخد وقت اقل صح؟ ريبير في التاهيل، في البروسيس. ما هو اصلا ما يحصلش ليجامنتايزيشن، هو هيلينج، لان هو اوريدي اصلا ليجامنت، هو اوريدي ليجامنت بالظبط، بيحصل له هيلينج بس. وهيلينج بتاع ليجامنت ده يعني هياخد كام؟ شهرين مقارنه؟ لا يعني تعال نقارنه باي ليجامنت ثاني بيتقطع. ماكسيمم 3-4 شهور ماكسيمم يعني لو حاجه جامده قوي يعني. فطب انا فكرايتيريا بيزد احسن، فكرايتيريا بيزد احسن، دي حقيقه في الريبير.
في الريبير. بس هو ما اتعملش عليه ستاديز، فلو انا قارنته بالريكونستراكشن وقلت كرايتيريا بيزد احسن هبقى بظلمه، لان ممكن يكون الريبير ده اصلا حاجه ضعيفه. بالظبط، لان هو احنا مش عارفين احنا مش عارفين اصلا هو ايه فانا ما ينفعش اقول احسن، ينفع اقول زيه، ممكن اقارنه بيه، بس ما اقولش ان هو احسن من، مع ان انا شايف لحد دلوقتي على كل الستاديز اللي شفتها ريبير احسن فعلا، بس على الناس الطبيعيه، على الناس اللي بتنزل الجيم بيلعب كوره مره في الاسبوع كده يعني. صح. انا مش بقول ان هو احسن، انا بقول ان الشخص ده موقفه احسن من الشخص بتاع اللي عمل reconstruction. الكونستراكشن في دي حقيقة. التايم فريم، دي حقيقة. ان هو يقدر يوصل للكرايتيريا. عارف كمان الميزه الحلوه جدا في الريبير فكره الليجامنت التندون اللي مش بيتاخد من الحته ده، لان انت اصلا بتلاقي فرق كبير جدا في القوه ما بين الاثنين. صح، ما هو ده صح. متاخد منه حته. صح. ففعلا الريبير لو اتعمل عليها ريسيرش قوي، وده بيتعمل دلوقتي، وبداوا يجيبوا ناس وتعمل ريهاب وتشوف الاوتكم، يعني ان شاء الله نلاقي اوتكمز كويسه قوي. طيب لو انا خلاص انا خلصت، انا جيت دلوقتي انا عرفت الميكانيزم اوف انجري بتاع الاي سي ال، عرفت ايه العمليات اللي بتتعمل. البوست سيرجيكال كومبليكيشنز، ايه الكومبليكيشنز اللي بتحصل بعد العمليه؟ لو انا عامل عمليه ايه الكومبليكيشنز اللي ممكن تحصل لي؟ ممكن اول حاجه يجي لي انفكشن في العمليه، بس نعدي الطياره نجيب ميه، عايزين ميه. بقول لك يا علي الاكل امتى؟